مشروع ضخم شارك فيه أكثر من 150 دولة من دول العالم، حيث وعدوا ببناء مطارات جديدة وطرق سريعة وموانئ بحرية، حيث عرضت أحلام إنشاء دبي وسنغافورة المستقبل. لكن هذه الدول نفسها تبدو اليوم فيها هذه المشاريع الضخمة غير مكتملة وأحلامها مكسورة، فبعضها يرزح تحت أعباء الديون، وبعضها يقدم مشهد أطلال وخراب. كان ذلك أكبر مشروع عالمي ضخم للصين أطلق عليه اسم مبادرة الحزام والطريق، وكان هناك وقت كان الجميع يسميه مشروع القرن، لكنه اليوم يوصف بأنه كارثة جيوسياسية، وكان أكبر ضرر قد لحق بالدول الفقيرة التي عرضت عليها تلك الأحلام الجميلة. فما الذي حدث في النهاية حتى بات الناس يوجهون أصابع الاتهام إلى الصين بوصفها قوة عظمى؟ في عام 2013 عندما أعلن الرئيس الصيني شي جين بينغ عن مبادرة الحزام والطريق أو اختصاراً BRI، وصفت بأنها أكبر خطة في القرن، وكان هدفها إنشاء طريق حرير جديد يتم من خلال خطوط السكك الحديدية والطرق السريعة والموانئ، ربط آسيا وأفريقيا وأوروبا ببعضها بعضاً. كانت مهمة الصين إدخال الدول الفقيرة في مسار التنمية، وتقديم الصين بوصفها قائداً عالمياً. وقد أدهش هذا التصور الصيني العالم، فقد أبدت أكثر من 140 دولة اهتمامها بهذه الخطة، بل إن العديد من الدول الفقيرة سارعت إلى الاقتراض من الصين. وخلال فترة قصيرة أنفقت الصين على هذا المشروع ما يقارب 1,200 مليار دولار. لكن هذه الأموال قدمت لتلك الدول على هيئة قروض، وهي الدول التي رفضت المصارف الغربية أو صندوق النقد الدولي إقراضها لاعتبارها عالية المخاطر، غير أن حقيقة BRI بدأت تنكشف سريعاً. فلم يكن مشروعاً للبنية التحتية فحسب، بل كان أيضاً أجندة جيوسياسية واقتصادية للصين. في الواقع كانت القدرة الصناعية لدى الصين قد ارتفعت إلى مستوى كبير، أي إن مئات الآلاف من المهندسين كانوا يتخرجون سنوياً، وكان من الصعب استيعابهم جميعاً في سوق العمل داخل الصين. عندها وضعت الصين خطة لتصبير هذه القدرات وتعزيز قوتها الجيوسياسية، وكانت الخطة تقوم على منح الدول الفقيرة قروضاً لمشاريع BRI، ثم تشغيل قدراتها الصناعية في تلك المشاريع بما يحقق منفعة لمواطنيها. أكبر مشكلة في BRI هي ما يعرف بدبلوماسية فخ الديون، أي إن الصين منحت دولاً فقيرة قروضاً ضخمة بحيث تعجز عن سدادها، فتضطر في المقابل إلى تسليم أراضيها أو بنيتها التحتية الحيوية للصين. وأكبر مثال على ذلك سريلانكا، فقد عرض على قادتها حلم إنشاء ميناء جديد على المحيط الهندي ليصبح مركزاً تجارياً إقليمياً مثل دبي. كانت مشكلة سريلانكا أن لديها بالفعل ميناء كولومبو، لكنه كان مركز إعادة شحن تنقل فيه الحاويات من السفن الكبيرة إلى السفن الصغيرة. فأغرت الصين سريلانكا ببناء ميناء عميق جديد على طريق الملاحة المزدحم الممتد من مضيق ملقا إلى قناة السويس، أطلق عليه اسم ميناء هامبنتوتا. وعندما قررت سريلانكا اقتراض 300 مليون دولار من الصين، بدأت الصين تطرح شروطها واحدة تلو الأخرى. كان من بين الشروط أن تتولى شركات صينية فقط أعمال البناء، وكانت الفائدة منخفضة نسبيا، لكن في حال عدم السداد تمتلك الصين حق السيطرة على المشروع. اكتمل البناء، لكن ميناء هامبنتوتا لم يعمل كما كان متوقعا، وأظهرت دراسات الجدوى أنه لم تكن هناك حاجة فعلية إلى هذا الميناء، بل إن عدد السفن التي توقفت فيه طوال العام لم يتجاوز 30 إلى 40 سفينة. ومع عدم تشغيل الميناء أصبح سداد القرض مشكلة كبيرة. وفي عام 2017 وبموجب اتفاقية اضطرت سريلانكا إلى منح الميناء لشركة صينية لمدة 99 عاماً، وباتت إيراداته تذهب بالكامل إلى الصين، وفقدت سريلانكا جزءاً من سيادتها. لكن سريلانكا لم تكن وحدها في هذا الفخ، فالدولة الإفريقية الصغيرة
زامبيا التي تعتمد على صادرات النحاس وقعت هي الأخرى فيه، فقد حلم قادتها بتحديث الاقتصاد وبدأوا مشاريع عدة بتمويل من قروض صينية. وقيل لهم إن شروط صندوق النقد الدولي والدول الغربية قاسية، لكنهم لم ينتبهوا إلى مخاطر الشروط الصينية التي تنص على أنه في حال عدم السداد يمكن للصين الاستيلاء على الأصول. بحلول عام 2020 كان 43% من إجمالي ديون زامبيا مستحقاً للصين وحدها. وفي نوفمبر من العام نفسه، ومع جائحة كوفيد-19 وتراجع التجارة والسياحة وانخفاض الطلب على النحاس، أعلنت زامبيا تخلفها عن السداد. كما شمل BRI مشاريع عرفت باسم الفيل الأبيض، أي المشاريع الضخمة التي تبدو فاخرة لكنها بلا فائدة عملية. فدولة مونتينيغرو الأوروبية الصغيرة اقترضت في عام 2014 مليار دولار من الصين لبناء طريق بار بولياري السريع، لكن التخطيط كان ضعيفاً فتم شق الجبال وبدأ البناء، غير أن الأموال نفدت في مقطع صغير. واليوم لا يوجد سوى 41 كيلومتراً من طريق لا يصل إلى وجهة. وقد أدت كلفة هذا الجزء الصغير إلى اهتزاز اقتصاد الدولة، وأصبح دينها يتجاوز 80% من ناتجها المحلي الإجمالي، واضطرت إلى طلب المساعدة من صندوق النقد الدولي والاتحاد الأوروبي. وفي سريلانكا بني أيضاً مطار بالقرب من ميناء هامبانتوتا بكلفة 200 مليون دولار بتمويل صيني، لكن لم تبدي شركات الطيران اهتماماً ولم يأتي المسافرون، حتى وصف بأنه أكثر مطارات العالم فراغاً، إذ نادراً ما تقلع أو تهبط فيه طائرات، بل تشاهد أحياناً أفيالاً وحيوانات تتجول على مدرجه. وفي الساحل الغربي لأمريكا الجنوبية وقعت الإكوادور في فخ مماثل حين بنت سد كوكا كودو سينكلير بكلفة 2.6 مليار دولار لحل أزمة الطاقة، لكن تبين لاحقاً وجود تجاهل لمعايير الجودة واتهامات بالرشوة. واليوم يحتوي السد على أكثر من 17,000 تصدع، ما يجعله مهدداً بالانهيار بكارثة اقتصادية وإنسانية وبيئية محتملة. ثم جاء دور باكستان من خلال الممر الاقتصادي الصيني الباكستاني بقيمة 60 مليار دولار. كانت الآمال معلقة على الكهرباء والوظائف والتنمية، لكن العديد من المشاريع تأخر أو فشل، واحتج سكان جوادر على نقص المياه والكهرباء، ولم تتحقق وعود الوظائف وازداد عبء الديون. وبات ميناء جوادر تحت إدارة صينية، حيث تذهب 91% من إيراداته إلى الصين مقابل 9% لباكستان. وتلقت المبادرة ضربة كبرى عندما أعلنت إيطاليا، الدولة الوحيدة من مجموعة السبع المشاركة، انسحابها منها. كانت قد وقعت مذكرات تفاهم بشأن استثمارات وتجارة، لكن معظم المشاريع لم تتحقق ولم تستفد اقتصادياً كما كان متوقعاً، فوصفتها لاحقاً بأنها خطأ كبير. كما ألغت أو أعادت التفاوض على بعض المشاريع دول مثل ماليزيا، ميانمار، بنغلاديش ونيبال. أطلقت الولايات المتحدة وأوروبا مبادرات بديلة مثل الشراكة من أجل البنية التحتية والاستثمار العالمي وبرنامج البوابة العالمية الأوروبي، واعدة بقروض شفافة منخفضة الفائدة لتجنب فخ الديون. غير أن ذلك أسهم في تقارب أكبر بين الصين وروسيا، خاصة بعد حرب أوكرانيا، ما قد يشكل محورا جيوسياسيا جديدا يمثل تحديا للهيمنة الأمريكية. بعد مرور 10 أعوام وإنفاق تريليونات الدولارات، يعد كثيرون مبادرة الحزام والطريق من أكبر إخفاقات السياسة الخارجية في التاريخ الحديث، إذ لم تكن موجهة للتنمية بقدر ما كانت لخدمة مصالح الصين من تصدير فائضها الصناعي والوصول إلى المواد الخام وتعزيز نفوذها الجيوسياسي، إضافة إلى الترويج لعملتها اليوان من خلال القروض المقومة بها. واليوم تقف المبادرة عند مفترق طرق، مع إعادة تسويقها بوصفها BRI 2.0،
تركز على البنية الرقمية والطاقة الخضراء والمشاريع المستدامة. لكن العالم لم يعد مستعداً لتصديق الوعود وحدها، بل بات يقبل فقط المشاريع التي تحقق فائدة اقتصادية حقيقية، لا مجرد أعباء ديون. ويبقى السؤال: هل استفادت الصين فعلاً من BRI؟ لم يتحقق لها ما أرادت بالكامل، فبدل توسيع نفوذها بلا معارضة، وصمت بدبلوماسية فخ الديون، وتباطأ اقتصادها، وأصبحت تتحمل أعباء استرداد القروض وتشغيل المشاريع التي سيطرت عليها. ومع ذلك فقد حصلت على حصص مباشرة أو غير مباشرة في أكثر من 100 ميناء حول العالم، وهو ما يدعم اقتصادها التصديري. ولو اكتمل كامل الشبكة، فستشكل أطول رابط بري وبحري وحديدي من آسيا إلى أوروبا، يغطي نحو 65% من سكان العالم. شكراً جزيلاً لكم، وإلى لقاء في فيديو قادم.